آل الزهراء. اكسرت ضلع الورد ما تستحي من القاع، اكسرت ضلع الورد ما تستحي من القاع، لعنت الله عليك الذيك السواية، لو اندافع الدنيا ولا هذاك الباب. الورا وقفت شمس، الورا وقفت شمس لكن مبوشاية. النبي كان يعرفكم عن طمع وياه، وتكسرون الضلع هم يعلم بهاية، ومو بس كان يعلم، كان قلبه كبير لحد ما مات ما سمعكم حشاية. قضى عمره يخيط وانتم تفدقون الوصية بعلي، بس ياهو المشبراية. علي مكمل كتابه وخاتم الرحمن، وكتبكم دمج صارت بيع وشراية. لو ان عندكم قصص كان احترمت الدار، ال كانت للرسول اشرف مصلاية. الحرمة طلعت لكم، الحمامة طلعت لكم بزرة الله تصير، اش ذنبها ولا القلب وصلت السلاية. ولا تقلي شنو ما مش زلم بالبيت، لا تقلي شنو ما مش زلم بالبيت. لا عمي، الزلم كانت مصاية، الطبوا ولقوا حيدر ما قبلوا ويا السيف يجيهم، والوصية تقله بهداية بهداية. وإلا لو علمت ناوش الفقار يقولون كوادم كانت هواية. وإلا لو علي متناوش الفقار يقولون كوادم كانت هواية. التاريخ المزيف باكر نقاضيه، التاريخ المزيف لازم نقاضيه. الضم مش قد سوالف واعكس الآية. وشنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. ترى فرحة الزهرة بحجم غطاية، سويتوها فرحة حتى ننسى الصار، المطيحة ضلع هم تبتسم هاي. سويتوها فرحة حتى ننسى الصار، المطيحة ضلع هم تبتسم هاية. كانت من تون تنتج على الحيطان، كانت من تون تنتج على الحيطان، الحيطان بدمع للسام حناية. عمرها 18 السنين 18، بس من كثر ما بيض كان المرتضى يسميها المراية. السنين 18 بس من كثر ما بيض كان المرتضى يسميها المراية. وام محسن ترى عندها ولد موجود، اذا يطلع يقيم عليكم جناية. ابو صالح قريبا يفقس لكم عين، او على خشوم النواصب يشتخ الثاية، او يحط ايده بدينا ونمشي لام حسين، او نقعدها او نحط على القبر رايه، او الا نطوف مكة وبالاذان نصيح اشهد ان حيدر بول الغاية. او نرد لارض البقيع، نهوس على حسين، او نجي لقبر الحسن ونرفع شنبايه، ونجي نقعد علي ونغسل رقبته بهيل لهسه من اليسر رقبته مدمايه. ونجي نقعد علي ونغسل رقبته بهيل لهسه من اليسر رقبته مدمايه. او نقيم المهرجان، او قاعد ام حسين ويم ام البنين تصير القراية، او يجي العباس يوقف باخر الجمهور، استحى ما طب يسلم من شده رايه. اخاف ام الحسين تقل خيتك وين، اخاف ام البنين تقل خيتك وين. واقف ورا ويهتف بيا الكفايه، انا العباس، انا العباس. اسمع شاعر اهل البيت، سمعهم شعر عن خوة وفايه. خل تسمع الزهرة، الزهرة بكربلاء سوت، بس لا تقرا زينب طبت ولايه. بكربلاء سوت، بس لا تقرا زينب طبت ولايه. ويجي حيدر، يجي حيدر يكرم كل شخص موجود، او اول جائزة الموكب المشاية، او يجر بيده على الكوثر لخشم القاع ويصيح اولادي اولادي شربوا وهاثم رمايه. روافض ما ركع للغير وجه الله، روافض ما ركع للغير وجه الله. الجنة وباسم ابونا علم سمايه، الجنة وباسم ابونا علم سمايه.